السلام عليكم اصدقاء، ها هو الاخ العزيز عليكم الغالي beIN Sport. بارك الله فيك. ها هو معكم، غيعطيكم الكلمة للشعب المغربي كامل ان شاء الله. بارك تفضل الله الاخ فيك. العزيز. تحياتي ليك وكل المغاربة في كل بقاع العالم، الصحة والسلامة ان شاء الله، باش ما تمنيتوا، بالتوفيق للمنتخب المغربي ان شاء الله في كاس العالم. ان شاء الله ساندونا، غادي تشوفوا الاجواء زوينة ان شاء الله. شاء الله. تحياتي إن شاء لكم. الله. شكرا تحياتي. للاخ الغالي. العفو. هو موجود. بارك الله موجود فيك. وحاضر بقوة مع جميع الشعوب وما شاء الله عليه. بارك، تحياتي ليك وكل المغاربة في كل بقاع العالم، ان شاء الله بالتوفيق والصحة والسلامة وطولة العمر. انتم ما شاء الله كما كتشوفوا الاجواء، هذا هو الفندق اللي نزل فيه المنتخب المغربي ما شاء الله، وان شاء الله مازال نشارك معكم الاجواء، ان شاء الله، ونتمنى نقابل اللاعبين ديال المنتخب الوطني ون partager معكم ان شاء الله كلشي. بقاو معنا ان شاء الله. ها انتم شوفوا المكان اللي نزل فيه. جينا retard، ماشي مشكل، ان شاء الله نقابلوهم مرة اخرى ونوريكم الاجواء. شفتوا الاجواء ما شاء الله. هذا هو الاوتيل فين نزل المنتخب المغربي.